الانتقالي يتجه للسيطرة على محافظة ثالثة، والإصلاح يدق ناقوس الخطر. تفاصيل خطيرة. للمزيد من الأخبار لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. سارع القيادي الجنوبي عادل الحسني المقيم في دولة قطر للتعبير عن مخاوف حزب الإصلاح من تحركات المجلس الانتقالي الجنوبي المدعوم إماراتيا ورامية للسيطرة على محافظة المهرة. ونقل الحسني حسب تغريدة على حسابه بموقع التدوين المصغر تويتر عن مصادر مؤكدة قولها إن هناك خطة إماراتية لتفجير الوضع في محافظة المهرة المنطقة الحدودية مع سلطنة عمان، مضيفا أنه تم رصد 10 متطرفين من جماعة أبو زرع المحرمي ولديهم متفجرات وسلاح. وسبق ذلك أن بدأ المجلس الانتقالي التمهيد لتنفيذ عمليات عسكرية للسيطرة على المهرة تمثلت بالتحذير مما اعتبرتها هيئة رئاسته في اجتماع عقدته السبت التحركات العسكرية المشبوهة لقوى موالية لحزب الإصلاح في المحافظة. وحسب ما نشره الموقع الإلكتروني الرسمي للمجلس، فقد وقفت هيئة الرئاسة أمام التحركات العسكرية المشبوهة لبعض القوى التي تنفذ أجندات جماعة الإخوان وميليشيات الحوثي في محافظة المهرة. وأوضحت أن من أبرز تلك التحركات تحشيد مجاميع مسلحة في بعض مديريات المحافظة ومحاولة توطينها تحت غطاء النزوح وتهريب الأسلحة إليها لإثارة الفوضى وإقلاق السكينة العامة للمواطنين. وأعلنت هيئة رئاسة الانتقالي رفضها إسناد أي مهام عسكرية أو أمنية لعناصر من خارج المحافظة، وكذلك دعمها ومساندتها لتمكين أبناء المهرة من إدارة محافظتهم أمنيا وعسكريا.